السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نشوفو دابا نبت ليكزيرسيس 1 من النموذج الثاني ديالنا تاع اكزامان دو تيرموشيمي. دونك عندنا هنايا في لا كيستيون 1 دوني لا رياكسيون دو لا combustion de l'éthane C2H6 à température est égale 298 Kelvin et la pression est égale 1 atmosphère. يعني هنا طالبين منا نعطيو لا رياكسيون ديال كومبوستيون، يعني تفاعل الاحتراق ديال ليطان. دونك هنا باش نصاوبو حنا هاد لا رياكسيون دو لا كومبوستيون، دونك غادي نديرو المتفاعل الاول اللي عندنا هو C2H6. دونك هو باش يكون كيحترق غادي خصو واحد الحاجه تفاعل معاها اللي هي الاكسجين. دائما كنديرو مع المتفاعل ديالنا في الحاله ديال الاحتراق كنديرو معاه الاكسجين. سي بون تري بيان. ملي كيحترقوا اشنو غادي يعطيونا في لي برودوي؟ كيعطيونا دائما CO2. اوكي، وبما انه كاين هنايا عندنا الهيدروجين دونك كيكون ايضا بلس H2O اللي عبارة عن ليكيد. هذا غاز، الأكسجين في ليطا غاز، والإيثان حتى هو كاين في ليطا غاز. سي بون تري بيان. دونك دابا غيبقى لينا الموازنة ديال المعادلة. كنلاحظوا هنا كاين عندنا الكربون فيه 2 فقط في لي رياكتيف، في لي برودوي كاين عندنا واحد الكربون. دونك غير خصنا نديرو الكوفيسيون هنايا، غادي نديرو 2 باش يولي عندنا 2 كربون 2 كربون. نشوفوا دابا يعني نوبت الهيدروجين، كنلاحظوا الهيدروجين عندنا فيه 6 وهنايا كاينين 2. دونك الكوفيسيون غيكون عندنا هو 3 فوا 2 غتعطينا 6. مزيان. نشوفوا دابا بالنسبه للاكسجين، عندنا الاكسجين فيه 2. هنايا الاكسجين عندنا 2 فوا 2 هي 4، وهنا واحد الاكسجين فوا 1 فوا 3 اللي هي 3. دونك 3 بلس هاد 4 هي 7. دونك هنا كاين 7 اكسجين وهنا كاينين 2. دونك باش نقادو المعادله ديالنا نديرو هنايا فوا 7، يعني كنلاحظوا 7 فوا 2 تعطينا 14. غير خصنا نقسموها على 2 باش تجي 14 كتقسمها على 2 كتعطيك 7. بالتالي هنا غيكون عندنا 7 اكسجين وهنا ايضا غيكون عندنا 7 اكسجين. دونك هذا هو الريبونس ديالنا تاع لا بروميير كيستيون. نشوفوا دابا بالنسبه لا دوزيام كيستيون. كنلاحظوا هنايا كالكولي en kilojoules par mol l'enthalpie de combustion delta H comb de cette réaction, sachant que la variation d'enthalpie de formation à condition standard ديال H2O liquide هذه la valeur ديالو كاينه en kilojoules par mol. هنا ايضا عندنا la variation d'enthalpie de la formation à condition standard ديال CO2 في ليطا غاز كيساوي هاد لا valeur مي كاينه en كيلو كالوري par mol. ايضا عندنا la variation d'enthalpie de formation à condition standard ديال C2H6 في ليطا غاز كيساوي هاد لا valeur كاينه en كيلو جول. يعني الا بغينا حنا نحسبوا هاد لونتالبي دو كومبوستيون خاصنا ضروري ما نديرو نفس الوحده. اوكي، دونك باش نجاوبو حنا على هاد لا كيستيون تاني غادي خصنا نطبقو لا لوا دو اس. اوكي، لا لوا دو اس. تري بيان. اشنو كتقول هي لا فارياسيون d'enthalpie de la réaction à condition standard كتكون كتساوي la somme ديال la variation d'enthalpie de formation à condition standard ديال les produits moins la somme ديال la variation d'enthalpie de formation à condition standard ديال les réactifs.
واضح؟ دونك هادشي اللي غادي نطبقو هنايا. دونك غادي نحسبو هادي ديال لا رياكسيون، وكتسمى ايضا في هاد الحاله عندنا لا رياكسيون ديالنا عباره عن كومبيستيون، يعني التفاعل اللي عندنا في هاد المثال هو عباره عن احتراق. دونك هنا غادي نحسبو حنايا دلتا اش دو كومبيستيون à condition standard est égal. كنلاحظوا لي برودوي، دونك كاين عندنا هنايا CO2 وكاين عندنا H2O. دونك عندنا الكوفيسيون هنايا 2، دونك غادي نديرو 2 فوا لا فارياسيون دونتالبي دو فورماسيون كونديسيون ستاندار ديال اش ديال CO2 اللي كاين في ليطا ديال غاز، بلوس حيت قلنا غادي نديرو ليهم لا صوم، بلوس عندنا 3 fois la variation d'enthalpie de formation à condition standard ديال H2O اللي كاين في l'état ديال liquide، moins كنلاحظوا هنايا عندنا O2 اللي هو عبارة عن يعني كور سامبل، بالتالي ما عندناش هنايا لونتالبي دو فورماسيون ديالو حيت هو كيتعتبر كور سامبل يعني بسيط، كاين اصلا هو في الطبيعه، داكشي علاش ما كيكونش عنده لونتالبي دو فورماسيون. بالنسبه للاخر اللي عندنا C2H6، دونك هذا عباره عن كومبوزي شيميك، الكوفيسيون ديالو هو 1، دونك يبقى عندنا فقط دلتا H F ديال C2H6 اللي كاين في ليطا ديال غاز. اوكي، دونك غادي نديرو دابا تعويض لابليكاسيون نيميريك. دونك يكون عندنا 2 فوا لا فالور ديال CO2 كنلاحظوا هي موان 84.14، كما قلنا كاينه 1 كيلو كالوري، يعني خاصنا نحولوها 1 كيلو جول. العلاقه اللي كتربط لينا بين كيلو كالوري والكيلو جول هي 1 كيلو كالوري، كيلو كالوري est égal 4,18 كيلو جول. اوكي، دونك هذه خاصكم تكونوا حافظينها. دونك هذه غيخصنا نضربوها في 4,18 باش نحولوها ان كيلو جول. فهم؟ خدينا هذه لي 1 كيلو كالوري ضربناها في هاد لا فالور باش تعطينا 1 كيلو جول، بلوس نشوفوا نوبت هاد لا فالور اللي عندنا 3 فوا H2O اللي هي moins 285، ونديرو هنايا الموان لا فالور اللي بقات لينا اللي هي moins 83. اوكي، moins 83. دونك هادي ملي غادي تحسبوها غادي تلقاو في الريبونس ديالكم اللي هو moins 1559 كيلو جول بار مول. سي بون، هذا هو الريبونس ديالنا تاع لا دوزيام كيستيون. بقى لينا اخر كيستيون اللي هو déduire l'expression de l'énergie interne de cette réaction à volume constant. R est égal 8,31 joules par Kelvin mol. دونك هنا مطلوب منا اننا نستنتجو يعني التعبير ديال l'énergie interne ديال هاد لا رياكسيون في الفوليوم كونستون. سي بون، دونك بالنسبه لا troisième question خصنا نجبدو يعني لينيرجي انترن. حنا كنعرفوا على العلاقه اللي كتربط لينا بين لينيرجي انترن وهاد المعلومات السابقه، حيت قالك ديدويغ يعني استنتج مما سبق. حنا سبق لينا وحسبنا لونتالبي دو كومبيستيون دلتا اش، وعندنا طالبين نحسبوا لينيرجي انترن، يعني كاينه شي علاقه كتربط بين انرجي انترن و لونتالبي. اشنا هي؟ دونك كنعرفوا على ان اش est égal U plus PV. سي بون، وباش تعقلوا نتوما على هاد القاعده يعني بسهوله، الاغلبيه عارفين
يعني premier principe de la thermodynamique اللي هو delta U est égal Q plus W. C'est bon? Très bien. يعني حنا إلا بغينا نجبدو هاد Q اش كنلاحظو Q غتعطينا هي delta U moins W. اوكي يعني فقط هذه ديناها للطرف الاخر عطاتنا موان دبليو وهاد لو ترافاي يعني ليكسبرسيون ديالته شنو هي موان يعني بي دلتا في دونك غتعطينا هنا دلتا يو موان مع موان بي دلتا في غتعطينا هنا بلس. اوكي حيت هذه اصلا كتساوي الموان ديالها مع هذا الموان يعطينا بلس. اوكي هذه هي كيو. دونك ملي كتكون عندنا لا بريسيون كونستانت يعني في لي كونديسيون تاع لا بريسيون كونستانت كتكون هذه كتسمى بكيو بي. اوكي وهاد كيو بي راه هي اش او بيان دلتا اش. مفهوم اش كنلاحظوا دلتا اش ايكال دلتا يو بلس بي دلتا في. من هنا كنقدروا نستنتجوا بصفه عامه على ان اش ايكال يو بلس بي في. واضح؟ دونك هذه هي القاعده اللي غادي نخدموا بها. دونك انطلاقا من هذه غيكون عندنا دلتا اش ايكال دلتا يو بلس بي فوا دلتا في. حنا اللي بغينا ليكسبرسيون ديال لينيرجي انترن. دونك غادي تكون عندنا دلتا يو يعني فقط غادي نرجعوا ليكسبرسيون الاول اش كيساوي دلتا اش موان بي فوا دلتا في. سي بون تري بيان. دونك هنا كنعرفوا على ان بي فوا دلتا في شنو كتساوي. دونك نكتبوا التعبير ديالها انطلاقا يعني من لا غولاسيون دي غاز بارفي عندنا بي فوا دلتا في est égal دلتا ان فوا ار تي. علاش درنا هنا دلتا ان بالضبط وما درناهاش عند تي؟ حيت لا طومبيراتور اصلا معطيه لينا اوكي ثابته. لا بريسيون حتى هي كما كتلاحظوا هنا ثابته. ار حتى هي عباره عن كونستانت. دونك كيبقى الحاجه اللي كتغير هي نومبر دو مول. و نومبر دو مول منين غادي نجبدو هاد لا فارياسيون ديالتو يعني كنجبدوها من هاد لا رياكسيون. اوكي غادي نخدموها معكم باش تفهموا اكثر. دونك هادي اش كتساوي دلتا اش موان دلتا ان فوا ار تي. سي بون. دلتا اش يعني سبق لينا وحسبناها اللي هي هادي. ار كونستانت تي est une constante. غتبقى لينا دلتا ان يعني غادي نحسبوها كما قلت لكم انطلاقا من لا رياكسيون وكنحسبوا فقط بالنسبه لي غاز. سي بون حيت هذه لا غولاسيون دي غاز بارفي خاصه فقط بلي غاز. دونك انت كتخدم فقط بلي غاز. عندنا هنايا كاين كوفيسيون 2 سيتادير كاين 2 مول ديال CO2 موان نومبر دو مول اللي كاين عندنا ديال هذا الغاز اللي هو 7 sur 2 و نومبر دو مول اللي كاين عندنا ديال C2H6 اللي هو 1. دونك غادي نكتبوا هنايا دلتا ان ايكال 2 موان عندنا 7 sur 2 بلس 1. فهم يعني هاد 2 راه هي هادي و 7 sur 2 هنا 1 راه هما هادو. واضح يعني كناخدو نومبر دو مول ديال لي برودوي موان نومبر دو مول ديال لي رياكتيف. غتعطينا في الريبونس ديالنا هنايا موان 5 sur 2. اوكي دونك يبقى لينا دابا فقط لابليكاسيون نيميريك. غتكون عندنا دلتا يو ايكال
moins 1559. هذه كاينه en كيلوجول. اوكي دونك هاد لا فالور اللي تلاقينا كاين en مول، يعني الموان مع موان 5 sur 2 دونك يعطينا هو بلس. اوكي غيولي بلس حيت الموان مع الموان يعطينا بلس. دونك 5 sur 2 فوا R كنلاحظوا هي 8,31 مي كاينه en جول بار كيلفين مول، يعني غير خصنا نحولوها en كيلو جول، سيتادير غير خصنا نضربوها fois 10 à la puissance moins 3. Et بالنسبة لا température عندنا fois 298 كلفين. سي بون. دونك هادي ملي غادي تحسبوها يعني غتعطيكم في الريبونس ديالنا هو موان 1552,8 كيلو جول بار مول. سي بون. هذا هو الريبونس ديالنا تاع لا تخوازيام كيستيون. يلا الشباب نتمنى تكونوا استفدتوا معنا هنايا. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك، شاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم لتعم الفائده، ونشوفكم في الفيديو المقبل بحول الله.